السلام عليكم الخوت، بخير لاباس عليكم؟ كلشي مزيان. اليوم عندي لكم واحد البارابور اخر ديال جولف سات من 3 قزينه اللي خاصه الدجاجه ديالو، غادي نبدلوه ليه ان شاء الله. تسناوني انا نوريكم بارابور. ها البارابور، ها هو شتيه مزيان من 3 بارابور نقي، خصو غير الدجاج، شي فيكساسيونات ديالو كلشي مزيان. هذا كانت مهرسه فيه الدجاجه، راه حيدتها انا نوريها لكم. ها الدجاجه ها هي، كانت فيها هاد الضربه، كانت مضروبه من هنا شا، وحيدتها باش نركب لها وحده اخرى دوريجين، حيدة من بارابور ديال برا. بقاو معايا. ها هو البارابور، راه صعيب شويه في الحلان ديالو، كيف غادي نبقاو غادي معاه بشويه بشويه حتى يكمل ان شاء الله.
كيف ما شفتوا البرابور ها هو حيدنا ليه الدجاجه كلها. دابا ندوزو لعمليه التنقيه. غنقيو ليها بلاصه الكوله هادي باش طيح الدجاجه مجوزيه. شي الكوله كي بقات ايوا نركبوا ليه الدجاجه ديالو ان شاء الله. خوت كيف ما شفتوا البرابور ها هو كمل. دوزنا ليه الكوله ديالو. ها هي الكوله كتبان لكم كحله دوريجين اللي كدار البربريزات باش ما يدخلش الماء. خوت البرابور كمل. لصقنا ليه الدجاجه ديالو هو رجع برابور تبارك الله ناضي. ها هو بحال عمرو محلول. شتيه الكساسونات ديالو ناضيين كلشي ناضيين. الله يدير الخير والله يبارك والله يعاونكم.